Hey guys، ça va؟ بخير. هي نبقى جيب سالي تمشي الناس باش غدا عاوتاني الصباح نوض، يعني مع 6 الصباح نوجد، نحيد الخدمة اللي عليا، نمشي نحضر من 8 الصباح عاوتاني حتى 10 الليل. كان عندنا النهار الاول 8 الصباح ل 8 الليل، النهار الثاني 8 10، كما قلت النهار الثاني 8 الصباح ل 10 الليل، والنهار الثالث اللي هو غدا من 8 الصباح ل 10 الليل. بزاف ديال الاخوان كيقول لك بزاف اخي سيمو، بزاف ديال هاد السؤال، كيفاش تبقى مركز مع داك خونا ولا بد عندكم الاستراحة وسط النهار؟ oui، عندنا الاستراحة bien sûr. Oui، متفق معاك، عندنا الاستراحه، عندنا قسمين في الصباح، عندنا قسمين في العشية وقت الغداء، وعندنا قسمين مع جوج الجوايج ديال 6 العشيه، يعني عندنا نص ساعة ديال ال break في النهار كامل. وما تبقى انا زعما داك خونا ال speaker كنحتارمو بزاف، لانه هو كيدوي كاع وما عياش. حنا جالسين وكنكتبوا ومتابعين، وعطا الله ما يدار، كاين ال pratique، كاين النظري، كاين ال pratique، وعيينا vraiment، كتعيا. وهاد القضية هادي باقا ترجع. عرفتي شنو اللي كيعيا؟ ملي كتعيا، علاش كيخليك تمشي في حالك لدارك وما كتكملش في المدرسه؟ لانك ما مخلصش معلم. كون كنتي مخلص غادي تلتزم وغادي تبغي داك الريال اللي خلصتي تطلعو من تمايا. ملي تخلص 10 المليون مقابل 3 ايام غادي تجلس. بزاف ديال الاخوان كانوا قالوا لي علاش شريتي Amazing Selling Machine واحد الدورة شحال هادي، دابا داك مشى عليه الدرهم شحال هادي. قال لي علاش شريتيها اخاي سيمو ب 5000 دولار وراه كاينه في ال torrent؟ انا مكلخ، كاينه فابور، fuck، سير télécharger انت من ال torrent. علاش انت télécharger تها من ال torrent وانا شريتها؟ انا طفرت وانت ما طفرتيهاش. على حقيقة انا حطيت فيها 5000 دولار، صحة خاصني نرد فلوسي هما الاولين وصحة خاصني نرد الربح. ما دخلش ما حتى خلصت الا والتزمت وتونجاجيت، والالتزام. هاي Amazing Selling Machine، هما الدورات كاملين منشورين في الانترنت فابور. راه جوجل، سير راه سويق، دور مع راسك وهز. ما غاديش تقرا، ما غاديش تسالي، ما غاديش تجلس 72 ساعة وانت كتفرج، راه بزاف 72 ساعة ديال الفراج. ولكن ملي غادي تخلص واحد الثمن كبير، الخلاص كيعني انك engagé، كيعني انك ملتزم. وملي خلصتي تولي اوتوماتيك، كتولي فهمتي، كتولي جيتي كتجمع راسك، لانك راه حطيتي فلوسك اصاحبي، راك خدمتي عليهم وتقاتلتي عليهم وحطيتيهم، donc غادي تلتزم وغادي تقاتل باش ترد. دابا الا مشينا لذاك ال forum ديال Black Hat World واللي تيشبهوا ليه كاملين، كلشي منشور تمايا، كاع الدورات محطوطين تمايا. كاين بزاف ديال les sites في جوجل ديال ال torrent وداكشي تا هما محطوطين، كلشي كاع الدورات محطوطين تما. سير سويقه كاينه، سير. واش انت اخاي سيمو ملي بديتي كنت كتخلص؟ لا، ديك الساعة كيعرف الله اش عندي ولا ما عنديش. والحاجة اوتوماتيك، ملي ما عنديش اوتوماتيك راه غادي نمشي نقرا vraiment بجديه. كنت جبت Traffic Secret ديال John Rees فابور، télécharger تو، واحد الدورات ديال الاستاذ ديالنا John Rees اللي تا هو طلع ليه الدم على كلشي وسد ال site ديالو، مشى تا هو يرتاح. على حقيقة فهمتي، الناس الفاشلين تي commenter و عليه بزاف، صافي قال لهم السلام عليكم. السيد فهمتي مليونير، غادي يجي commenter عليه. هذيك الدورة ديال John Rees كان شارح كيفاش تجيب ال trafic من A حتى Z، كلشي من A حتى Z. زيد عليها واحد الدورة ديال Brendon Burchard، نسيت السمية ديال هادو، هما اللي كنت télécharger ت عقلت عليهم و vraiment غيروا حياتي. ولكن ملي درت الفلوس رجعت شريتهم من عندهم عاوتاني، ولكن ديك الساعة ما كانش عندي. دابا عندي، ما تسمحش هذه القضية بهادي. ونقول لك بلي 2011 مشيت شريت ال Windows. ال Windows كان عندي من 2011 حتى 2015، يقدر كان عندي Windows مشري. ليومنا هذا كنسمع الموسيقى صافي. ومن بعد Windows شريت ال Mac، راه شريت ال iMac وال MacBook Air، راه صافي راه كيجي. bien sûr راني خلصت ال système تا هو، donc ما كاينش شي حاجة مسروقه، ما كاينش شي حاجة فابور ولا شي حاجة متكي عليها. الموسيقى هي الاخرانيه، راني كنخلص انغامي و Deezer كل شهر. ال audiobook اللي كتشوفني خارج ودير السماعات وغادي في الطريق كنسمع لهم، اقسم بالله الا شاريهم واحد بواحد ودافع الثمن ديالهم واحد بواحد، واحد بواحد، لان الا ما دفعتش ثمنه ما غاديش نستخدم داكشي اللي فيه. اوتوماتيك عقلي كيقول لي داكشي ماشي مهم لان ما دفعتش داك اللي تستحقو. غدا مع 10 الليل ان شاء الله الا طولنا الله العمر غادي نكون كملت 40 ساعة ديال القراية في داكشي اللي تما، من 8 ل 8، 8 ل 10، 8 ل 10، غادي نكون كملت 40 ساعه. انت المعلم هاد السيمانة هذا ما خدمتيش 40 ساعه، الخدمة ما خدمتيش 40 ساعة وكان خاصك تخدم 40 ساعة هي القليله. يعني حيدت من 3 ايام، يعني استغليت 3 ايام باش نستافد 40 ساعه. ديك 40 ساعة ما كنتش غادي نوفرها كون جلست في الدار نقسمها كل نهار ساعه، نجلس كنشوف فيديو ساعه، غادي خصنا 40 يوم. يعني انا اختصرت ديك 40 يوم في 3 ايام. مع شحال من واحد تيقول لي لا بلاش ما نمشي لذاك l'événement تاع لاس فيغاس في ميريكان، ها كتضيع فلوس، كتضيع وقتك. لا، l'événement كانت فيه 4 ايام معلم وكانت فيه 8 السوايع ولا 10 السوايع في النهار، ما تقدرش من بعد تريح تشوف، ولا ريحتي كاع شفتيه. ماشي بحال انا كنت فيه، انا كنت فيه، كنت كنصفاق، كنت كنتفاعل، كنت فرحان، كنت كذا، كنت كنطرح الاسئله، كنت كنتلاقى مع ناس، كنت كنتعارف، درت بزاف العلاقات تما. انت هي في الاخر عاد عطاوك الفيديو وجلستي كتفرج وما غاديش تسالي تفرج فيه كامل، je suis sûr. مع هذا كان جاني بعد l'event ديال لاس فيغاس، كان جاني هاد l'email، جاني هاد ال message هذا ديال ها هما حطوا دابا الفيديو ب 150 دولار. تقولبتي، خلصتي 7 المليون باش تجلس لقدام والطياره ولوطيها، ضحكوا عليك، في الاخر جبناها ب 150 دولار. اولا الاخ كنتمنى لك التفرق هذه الاولى، كنتمنى ان شاء الله، كنتمنى لك غير الخير. ولكن راه هاد العقلية هادي باش كتفكر وباش تصيفط هاد ال message راه ما كتوصلش، راه vraiment ما كتوصلش. انا راني جلست داكشي كامل حضرت ليه، انت راه ما غاديش تشوف دوك الفيديو، je suis sûr ما. يعني وكانوا حاضرين تما billionaires و millionaires. انت بعقلك فكر، راك انت ماشي ذكي منه، غير بالعقل ديالك كون كنتي ذكي عليهم كون راك انت كنتي جالس في الصف القدام. اجيب شوية العقل وبالتوفيق، وراه ما نبغي لك غير الخير. ولا ما كانوش عندك الفلوس vraiment راك درتي القرار الصحيح، راك ما غلطش. ولكن الا كانوا عندك الفلوس vraiment كتفكر بهذه العقلية هذه، كنصح كاع كلشي كيفكر بديك العقلية ديال هكا يمشي يقرا واحد الكتاب، ابي الغني ابي الفقير، غتولي تعرف فلوسك تحطهم وفين غادي تحطهم. يا اخوان باقي بغيت ندوي ولكن نمشي نعس، مع غدا باقي تابعني نهار طويل. طلعوا لي في راسكم، ما بغيتش نكون عيان. بالتوفيق لكم، تبارك الله عليكم. ولا لقيتي اي ريال تحطو شي حاجة لا ترجع لك بالفائده، حطو في الحوايج ولا تحطو بشي حاجة تبان عليها وتبان بها، نسى ينسى. كما كنقول ديما، راه احسن investissement ت investir في حياتك كاملة ولا ت investir في راسك. ما عمر شي ريال ت investir في راسك نتايا وما غاديش يرجع لك بالفضل وما غاديش يرجع لك بواحد l'ROI كبير. الفرص ديال les investissements الاخرين كاينين، mais احسن حاجة هي راسك انت الاول. وطلعوا لي في راسكم. وكنت كنقول راسك وكندير هاكا، شي واحد يصحابو حوايج ولا شي حاجة ولا شي جاكيطه، لا، راسك هذا احسن investissement اللي ت investir في حياتك كاملة ولا ت investir على راسك، يعني ال mindset ديالك développer ها. وبالتوفيق لكم، طلعوا لي. نسيت ما قبل نمشي الناس نقول واحد الهضرة مهمة اللي هي هاد الناس هادو كنتمناهم انا فهمت راه ما تنجاوبش على اي حاجة سلبيه، لانك ملي كنجاوب كنبغي لك غير الخير، كنبغيك نتبدل. اما واحد الجملة نقول لك من الاخر راه fuck you، fuck الهضرة ديالك، الهضرة ديالك باينة من العربون ديالها. خويا سيمو، كون راجل وشارك معنا كاع هادشي اللي partagé او معاك هاد الايام. كيفاش هاد الهضرة ديال كون راجل؟ حيد هادي. جوج 40 ساعه، الا بغيت نوصلها لك خاصني 80 ساعه. كي بغيتي انا نوصل لك هاد 80 ساعه؟ وكيفاش بغيتيني نوصل لك انا واحد الحاجة اللي باقي كنتعلمها بزاف ديال les techniques اللي انا باقي كنتعلمهم، اللي هو تيعطينا راس الخيط وتيقول لك هاد l'exercice هذا خاصك تمشي تخدم عليها 3 شهور الجاية باش développer الشخصية ديالك لهذا المستوى هذا. انا ديك الحاجة باقي ما عارفهاش. على حقيقة كاع الحوايج اللي انت واعي فيهم في حياتك كديرهم بعقلك الباطني. السوقه ديال الطوموبيله في الاول كنت كتستعمل عقلك الواعي، ما كنتيش كتسوق مزيان، وليتي تندير هادي دير هادي كتوقف لك، دير هادي دير هادي كتوقف لك. من بعد وليتي كديرها طبيعي، ولات عقل الباطن ديالك. الهضرة اللي كندوي دابا انا ما كنفكرش اش كنقول، صافي الفكرة كاينه في الراس كتخرج بوحدها. يعني كندوي دابا بلا ما نبقى نفكر اش نقول ولا شنو غادي ندير ولا كذا، لان علاش؟ تعودنا على الهضره. ولكن النهار الاول اللي جيتي تتعلم l'anglais كتبقى كتفكر 70,000 حاجة عاد تتقول عاد تدوي، لان الممارسة هي اللي كتخلي الحاجة دوز واحد المستوى ديال اللاوعي. في الاول ملي كتكون كتخدم الوعي ديالك كتكون بطيء، فهمتي؟ كتفكر بزاف وكتعطر بزاف وكدير المشاكل بزاف. من بعد ملي كدوز ديك التكنيك اللي انت خدام عليها كدوز اللاوعي، صاي ديك الساعة كتولي كتمشي سمو. ممارسة والمعاوده المعاوده المعاوده المعاوده. كيفاش شي حاجة انا باقي ما فهمتهاش، فهمتي؟ الله فهمت، oui vraiment هادشي كيطرا في حياتي vraiment. راه vraiment ال client شحال من مرة جاوبني بحال هكا ما عرفتش نجاوبو. داكشي تولي عندك بحال des réactions. donc شنو خصك؟ خصك تمشي حتى انت تتعلم. شوف اي مجال كيعجبك، خصك تمشي تتعلم وتجي تجلس بالسوايع قدام ال PC. ولا يصحابك غادي تشوف شي دوره في الريسكين، راه غدا تصبح انت واعر في الريسكين ولا في امازون ولا في ادسنس، تشوف فيديو واحد تولي واعر. خص داكشي اللي تعلمتي في الاول يكون معكس. هذاك ال programme ديال الريسكين، شلا erreur، شلا اعصاب، شلا صداعات، علاش كطلع لي هادي؟ fuck، شد المشكل هذا، تمشي تسول، تمشي تصادع، تمشي وكتقاتل. هادشي في الاول، ولكن من بعد لا طرا. من بعد كثرت المعاوده اليوم وغدا وبعد وبعد وبعد، تولي داكشي في اللاوعي. بحال دابا انا شحال من حاجة كنديرها في حياتي باللاوعي، بحال قلتي صافي حتى النجاح حتى هو الخدمة يوميا، داكشي صار ولا عندي في اللاوعي. انت الله كتمشي للخدمة وكتفكر عيان، يلاه كتنوض تخدم وكتحس براسك عيان وكتفكر اش تخدم، واش غادي دير، واش كذا، واش ديك المرحلة دزنا منها كاملين. دابا انا الخدمة والنوضان يوميا وهاد الصداعات وهادشي انا عاجبني، على حقاش موجود في اللاوعي ديالي، كنديرو par défaut ولا هذاك هو ال défaut. اهم حاجة في الحياة خاص تحمل مسؤولية راسك وتهز مسؤولية راسك وتعرف بلي انت راك مسؤول على اي حاجه. ما تسنى حتى قرد، واخا يكون انا هو داك القرد، ما تسنى حتى قرد يوريك شي حاجه. وراه ماشي شي واحد، حتى واحد ما بغى يوريك، انت ما بغيتيش، انت ما باغيش تتعلم وتطلع في راسك. لان كما قلت في واحد الفيديو، حط اي داكشي اللي باغي تتعلم، امازون، ادسنس، ريسكين، اي حاجه، غادي تمشي ل udemy.com، غادي تقلب عليها، غادي تلقى تما الفيديوهات كثار، غادي تجلس تفرج فيهم بالسوايع، غادي يشرحوا لك étape par étape من zéro حتى ل Z، من A حتى ل Z. ولكن اسمح لي، قليل الناس اللي يتفرجوا في الفيديوهات كاملين وغادي يمشيو يطبقوا داك الشيء وغادي يبقاو يعاودوا ويعاودوا ويعاودوا تيدوز لمرحلة اللاوعي، هما اللي غادي ينجحوا. وهذا هو اللي كيخلق الفارق ما بين الناس اللي داروا شي حاجة واللي ما داروش شي حاجه. ولكن اللي ساهل، اللي ساهل بزاف، ولكن اللي ساهل هو تمشي تكتب commentaire ات في الانترنت ديال ما بغاوش يعلمونا، كيخبيو علينا، ما بغاوناش نعرفوا. صح، انت ما باغيش تعرفوا، خاصك السبه باش تحيد المسؤولية على راسك وتحيد داك العبء على راسك والضمير ما يأنبكش، كدير لها بحال هكا. يلا الاخوان غنمشي الناس، vraiment راه تقريبا شي 4 دقائق من ورا قلت غادي نمشي الناس. طلعوا لي في راسكم، تبارك الله عليكم. vraiment راه شوف اللي شي خدمة ديال التجازه، وهاد الفيديوهات هادو كنديروهم باش ان شاء الله راه بزاف الناس قضاو غرض.